Tabii UMGT'nin 10. Genel Kurulu'nda olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. أنا في غاية السعادة أنني أحضر المؤتمر العام العاشر للاتحاد العام للشغالين بالمغرب. Türkiye'nin en büyük konfederasyonlarından biri olan HAKİŞ Yönetim Kurulu olarak genel kurula başarılar diliyoruz. أنا بالنيابة عن اتحاد عمال حق الذي هو أحد أكبر الاتحادات بتركيا أتمنى لكم دوام التوفيق والنجاح في هذا المؤتمر. İki konfederasyon arasındaki ilişkileri daha da geliştirmek istiyoruz. نحن نريد أن نطور العلاقات الثنائية مع هذا الاتحاد إن شاء الله. Muhammed Hamit başkanlığındaki yönetime başarılar diliyoruz. وأتمنى دوام التوفيق للسيد محمد حميد شوبات ولجميع زملائي في المكتب التنفيذي. Biz kendilerinin bundan sonraki dönemde başarılı olması için kendilerine dua ediyoruz. Onlarla işbirliği yaparak onların başarılı olması için çalışacağız. ونحن في إطار اتفاقية التعاون الثنائية إن شاء الله سوف نعمل سويا في المرحلة المقبلة توطيد هذه العلاقات ولن ننساهم في دعائنا. Tabii Türkiye ile Fas iki kardeş ülke. كما تعلمون أن تركيا والمغرب هما دولتين صديقتين. 77 milyonluk Türkiye'nin Fas'a da başarılar temennisinde bulunuyoruz. 76 مليون شخص تركي يتمنوا للشعب المغربي دوام التوفيق والنجاح. Biz HAKİŞ Konfederasyonu olarak burayla yakından ilgileniyoruz. Fas'la ve konfederasyonla bundan sonra daha yakın çalışacağız. نحن كاتحاد عمال حقش نتابع الأخبار هنا ونتعقبها بشكل قريب جدا وعن قرب وعن كسب ليس فقط فيما يتعلق بالاتحاد العام للشغالين بالمغرب ولكن أيضا بالمغرب على وجه عام. Çünkü bizim işbirliği yapmamızı gerektirecek pek çok neden var. لأن احنا لدينا أسباب عديدة جدا تربطنا لنتعاون سويا. Bir tarihimiz var, bir medeniyetin mensuplarıyız. Dolayısıyla geçmişimiz var, birlikte çalışmamızı gerektirecek çok nedenlerimiz var. لدينا أسباب عديدة من منطلق الروابط التاريخية والحضارية التي تربطنا بين الدولتين. Benim anlayabildiğim kadarıyla bu konfederasyonumuzun bakış açısıyla HAKİŞ'in bakış açısı örtüşüyor. كما أعلم وكما أعي جيدا أننا نتبادل وجهات نظر متماثلة جدا ما بين الاتحادين. Onun için ben UMKD'ye ve onun Sayın Başkanı Muhammed Hamit ve ekibine başarılar diliyorum. ولذلك أنا باسم الاتحاد أتمنى دوام التوفيق والنجاح للسيد رئيس الاتحاد وأعضاء المكتب التنفيذي. Birlikte çalışacağız. Türkiye'den de bütün kardeşlerimize selamları getirdik. وسوف نتعاون سويا في المرحلة المقبلة وأنقل لكم تحيات جميع الشعب التركي. العام لنقابات عمال فلسطين. تشرفنا بكم. يعني احنا تشرفنا اليوم بالحضور للمؤتمر العاشر للاتحاد العام للشغالين في المغرب. احنا من يعني كلنا ايمان بانه هذا الاتحاد سيخرج بتوصيات لصالح الطبقة العاملة والشغيلة في المغرب، وهذا مما يعزز وحدة الشغيلة والطبقة العاملة في الوطن العربي اللي احنا في هذا الوقت احوج ما نكون الى هذه الوحدة، لانه على المستوى السياسي العالم العربي مفتت. يجب أن نبحث عن وحدة الطبقة العاملة والشغيلة في الوطن العربي جميعه. سليم مشري
من الجزائر ممثل النقابة الوطنية المستقلة لمستخدمي الإدارة العمومية سناباب. هي نقابة مستقلة نشأتها في 1990. إنه لا شرف لي بحضوري في هذا المؤتمر العاشر لاتحاد الشاغلين المغرب من أجل تقديم لكل تحياتنا الخالصة لكل عمال المغاربة، وأتمنى أن تفتح الحدود حتى نستطيع بناء فضاء نقابي مغاربي قوي حتى يتسنى لنا الدفاع عن حقوقنا المادية والمعنوية. احنا مسرورين جدا بحضور مؤتمر الاتحاد العام للشغالين لعمال المغرب، وهذا يدل على الرابطة الوثيقة اللي موجودة ما بين العمال المغاربة والجزائريين والشعبين أيضا، ونتمنى إن شاء الله كل النجاح لإخواننا العمال، وإن شاء الله تكون تعود عليهم بخير وكذلك على جميع العمال للاتحاد. والله أنا سعيد جدا بالمشاركة في المؤتمر العاشر للاتحاد العام للشغالين بالمغرب، ويغمرني السعادة إنه أنا أساهم باعتباري ممثل لمنظمة العمل العربية، وهي منظمة تدعم قضايا العمل، وهي تابعة لجامعة الدول العربية كما هي معروف، ولدينا برامج طموحة جدا في دعم قضايا العمل وفي دعم العاملين، وهذا التواصل مع الاتحادات العمالية العربية أحد أهم المحاور لهذا البرنامج. Joseph Touvenel, je suis vice-président de la Confédération française des travailleurs chrétiens. Et donc un syndicat français, une des principales organisations de salariés, qui est aussi une organisation amie de l'UGTM et amie du Maroc. Bon, pour des raisons simples, une partie de l'histoire commune, l'histoire sociale, d'ailleurs je m'exprime en français et la plupart des Marocains comprennent le français, et puis des valeurs communes. Ce matin, on nous a emmenés dans une mosquée, magnifique ouvrage, construit d'ailleurs avec des Marocains et des Français. Mais moi, dans ma jeunesse, on m'a appris que le matin, quand on se levait, on priait Dieu. Et ça, ces valeurs, on les a ensemble, c'est-à-dire que nous reconnaissons, nous, CFTC, avec nos amis de l'UGTM, que nous avons un même Père unique, un même Créateur unique, et donc que nous sommes tous frères, puisque fils du même Père. Et ça nous permet d'avancer ensemble pour socialement améliorer les choses, sans vouloir mettre le feu, sans vouloir faire la révolution. Parce que quand on regarde ce qui se passe, ceux qui nous disent il faut tout changer brutalement du jour au lendemain, et généralement ils amènent beaucoup de misère, beaucoup de malheur. Par contre, il faut changer les choses, les faire avancer progressivement, calmement et sérieusement. C'est ce que fait l'UGTM, c'est ce que nous faisons en France, c'est ce que nous voulons faire ensemble. حضورنا هنا في هذا المؤتمر هو بدعوة من الإخوان في الجي لأنها منظمة عضو في الاتحاد الأفريقي، وهي عضو ناشطة في الاتحاد الأفريقي، لهذا لبينا الدعوة للمشاركة في هذا المؤتمر، متمنين كل النجاح للمؤتمر. لبينا دعوة اخوتنا في الاتحاد العام للشغالين بالمغرب لحضور مؤتمرهم العاشر للتعبير على تضامننا وعلى وحدة مصيرنا، خاصة أن نحن أعضاء في الاتحاد العربي للنقابات وتجمعنا منطقة المغرب العربي، ونشترك في القيم والمبادئ اللي نظر من أجلها الاتحاد العام للشغالين بالمغرب، اللي هي الحرية النقابية والعدالة الاجتماعية ومقاومة الفقر ومقاومة الفساد إلى غير ذلك. إذا نحن سعداء بأن نكون مع أخوتنا في المغرب. Je suis venu alors pour valoriser un de nos points qui nous tient particulièrement à cœur, c'est la solidarité syndicale vis-à-vis de nos affiliés. L'UGTM est une de nos grandes affiliées du Maroc, et à ce titre, la Confédération syndicale internationale Région Afrique, par ma présence, est venue se solidariser avec tous les travailleurs militants de l'UGTM et particulièrement tous les travailleurs du Maroc aujourd'hui en ce grand moment de ces assises. نحن نهني الاتحاد العام للشغالين بالمغرب
بهذا المؤتمر العاشر، ونهني الشغالين كل الشغالين في المغرب والشعب المغربي بهذا المؤتمر. هذا المؤتمر يأتي في ظروف صعبة، في ظروف دقيقة بالنسبة للمغرب وبالنسبة لكل البلدان العربية. شخصيا باسم الاتحاد الدولي للنقابات الذي يضم أكثر من 325 اتحاد وطني في العالم، جاءنا إلى هنا لنعلن عن دعمنا وعن مساندتنا للطبقة الشغيلة المغربية في هذا الظرف بالذات. نحن في البلدان العربية نمر بظروف اجتماعية صعبة، تنامي الفقر، زيادة البطالة، ظروف معيشية صعبة في كل البلدان العربية، إضافة لسوء الإدارة، إضافة لتفشي الفساد، إضافة للإرهاب الذي أصبح في كل مكان في المنطقة العربية. نعتبر أن للحركة النقابية في بلداننا دور هام يجب أن تقوم به، ونعتقد أن هذا المؤتمر سيكون انطلاقة جديدة للاتحاد العام للشغالين بالمغرب للقيام بدور هام لرفع كل هذه التحديات.